السلام عليكم. عليكم السلام، سلام عليكم، وعليكم السلام. كرم كرم. السلام عليكم شباب، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله الناس الكل تكونوا بافضل الاحوال. فيديو اليوم شباب باش نعملوا استعراض الحسابي، مش استعراض عادي، خاطر باش نعمل استعراض برفقة ضيف مميز اللي هو الحيوان الاليف الهامستر. هو الهامستر هذا باش نعمل انا وياه استعراض حسابي. خرج عيني حمر. الحصيلو شباب، ان شاء الله عجبكم الفيديو، متنسوش تعملوا like subscribe للفيديو، ونبداو تو باستعراض حسابي الاسطوري اللي باش يهبلكم الناس الكل. تو حساب let's go. ونبداو تو شباب باستعراض حسابي. نصور الناس الكل تعرفوا حسابي اللي ديما نصور لكم به في الفيديوهات. ندخل الخزنة تو، كيما تشوفوا هذا اش فيه، في نص القرصان اللي بتاع الحاضنة، مصدر الغامض، حاضنة حاضنة حاضنة، هذا حدث. وذا elite pass، وذا elite pass، وذا elite pass، elite pass، وذا elite pass، حتى هذا elite pass. عندي فيه حال فيه 8 elite باسات، اما تو ما عادش تظهروا خاطر ساي ما عادش نصرف برشا، يعني 4000 like level 60. واو كل الباسات كاع كان زون ظاهرين. هنكمل. وهي اللحية حاضنة. تحبوا تشوفوا الهامستر شباب؟ نجيبوا الهامستر يستعرض زاد شوي. تعال عيش عيش، ها هو استعرض معايا. ميسي، نجم ميسي، حاضر قلكم، حاضر قلكم، حاضر قلكم. تاع المنظر الغامض هاجي، وإذا رجعت نكمل نستعرض هنا. كيما تشوفوا شباب حسابي مش خايب، مش هكا متاع يعني نوبة، مش متاع يعني بوتيات، في حاجات باهية نادرة كيف هذا لبس الطبيخ، وهذه تاع متجر الغامض، وهذا بدن، وهذوما نتصور المراوي الناس كل خذوهم الأكثرية. بوبلوش شتي آخر هذه الباس، هذه زادا تبع متجر الغامض. والسروال البرازيلي اللي ديما نلبس فيه عشقي، السروال البرازيلي، وهذا والراس الشيطان، الشيطان وهيبة الشيطان. وهذا من الصلابيط. وعندي هذا صباط فتى الشوارع تحكوم زاد. توا نرجع خزن صح، خزن نوريكم حاجة نسيت نوريكمش. الباقات، جيبوا الهامستر نستعرض لكم الباقات. هي وريهم الباقات، وريهم الباقات، تفرجوا. قلتلكم عنده نفس راعي البقر، عنده الخير والبركة. دري دري ها هو كيما قلت لكم. حب الشركة يا شباب الهامستر، ما حب الشركة، خايف لا يعرف هي. ها هم الباقات ضمن القناة، وذوما عندي زوز كوت ماجيك، زوز هذين تاع الليفل، وهذوما عاديين الناس كل عندهم محسوب. شنو هي خريطة مراقصات. فما اللي شاريهم بال diamant، وفما في ال top up، والاكثرية ببلوشي. وظلم المركبات. هذه هبطت قبل بكابو gold خذيت. وذي خذيتها في صندوق، وذي top up، وذي top up، وذي هبطتها ببليش، وذي تبع ال pass، وذي ببليش. حسوا هذو مكرات فما top up والاكثر يبو بلوش قلت لكم. هذوما مازال زاد تبع اللي باسيت اكثرهم تبع اللي pass، وهذوما زاد كيف كيف تبع اللي باسيت، وفما يبو بلوش. هذوما الميداليات، الشعارات، هذوما الصور التجسدية، وهذوما الرايات. وتنبدلو الشباب اسمي مازال الثور كريكتي، تنبدلو ميهوبي. وتوا نمشيو للأسلحة. عندي 7 سكينات M4، هذوما زوز أحسن زوز، وعندي هذا M4، هذا أحسن M4، عندي هذا ال AK تحفون زاد على الآخر. السكار عندي سكار تيتان الآخر. في الجروزة عندي هذا، هذوما في ال SKS لقيتو فارغ، وضمن ما عندي حتى skin ليه. فماس عندي الاصفر هذا وهيبة الفماس الاصفر، هبطت في حدث قديم برشا اللي عنده ياسر. دراجونوف اكس مويت ما خديتش تاع السرعة، وهذا طيحته من لوك رويال ام 60. توا نمشيو للأسلحة الرشاشة الخفيفة SMG. هذا ال UMP عندي أحسن ال UMP، ال MP 5 زاد عندي هذا تحفون على الاخر، VSS زاد عندي هذا تحفون double rate fire. ال MP 48 عاد نحكيش لا بالنجوم لا الاخضر نتاع الحاضنة. وهذا 4 سكينات تشدو في اليد، وهذا بوبلوش احسن واحد نلعب بيه هذا ولا هذا، حتى هذا تحفون الاخضر تاع الحاضنة. P90 عندي احسن P90 double rate fire، الزهري تاع لوك الرويال تاع rate fire. بندق عندي shotgun هذا سباس 12 عندي هذا زاد تحفون shotgun بطرفتين عندي حتى شي. او زاد عندي هذا يلعب ب born to kill تحفون على الاخر. كار عندي هذا double damage، هذا ما هبطوش لي skin اصلا. مسدسات خذيتو الفارغ ابو بلوشي، قليات ما عنديش حاجة تصلح. وكتان عندي هذا هبطو بلاش، قبضة ما عندي شيء. قنابل هما عندي skin باهي تاع قنابل، الأكثر من لوك رويال فما وحدين، وثم تاع الثلج زاد الأكثرية top up. يلحسيرو شباب الهامستر باش يعمل لكم رقصات. أي عاد سكين صغيرة ما حبش. أيه.